اتفضل ارتاح، عقبال عندك. اتفضل. يا مرحبا يا مرحبا. صباحية مباركة يا عريس. صباحية مباركة. عقبالك يا مجاهد. حبيبي يا ربيع. عقبالك يا اخوي. صباح الفل يا عمي. صباحية مباركة يا عريس. الله يبارك في عمرك يا حماتي. ادخل يا بت، ادخلي على المطبخ. خش. امال فين العروسة؟ فوق يا حماتي، اطلع اطمني عليها. اتفضل. صباحية مباركة يا عروس. قومي يا قمر، يا أحلى من القمر. أمك جت يا بيت. حبيبي حبيبي، فوقي يا بيت، استر يا رب تكون جتها النوبة تاني. حبيبي ردي عليا يا بيت، ردي عليا يا حبيبي، ردي يا قلبي، ردي عليا، ردي عليا حبيبي، ردي على امك يا بنت، ردي على امك، ردي على امك حبيبي. الحقوني الحقوني يا خال، الحقوني، حد يلحقني يا خال، الحقوني يا خال، الحقوني، حد يلحقني يا خال، الحق يا ايه اللي صار؟ في ايه؟ في ايه يا مجاهد؟ في ايه؟ ما الحق. الحقوا الباب. بسرعة يا بكري، بسرعة يا بكري. حاضر. هم يا بكري. حاضر. لا حول ولا قوة الا بالله. يا دناي يا حبيبي، يا دناي يا دناي يا بنتي. شد حيلكم يا جماعة، البقاء لله. ما تتكلم. أمر الله. شد حيلك يا ربيع بيه. قتلتني يا ربيع، قتلتني البنت، حرام عليك منك لله. حبيبي حبيبي يا قلبي، رد على امك يا قلبي، رد على امك يا قلبي، رد علي يا بنتي، رد علي. في يا ربيع، ازاي تحصل؟ حضر الجنازة يا بكري. جنازة مين؟ أمر الله نفذ. جنازة مين يا أبو؟ هم يا بكري. أمانة وتردت للي خلقها يا مجاهد. لا حبيبي ما ماتتش، حبيبي. فوقي يا دناي، فوقي فوقي وانا هاخدك من هنا وهجوزك معها، بس فوقي. انت بتبكي ليه؟ كلميني، بتبكي ليه؟ حبيبة ماتت. لا حبيبة ماتت يا مجاهد. اختي ما ماتتش، تلاقي النوبة اللي بتجيلها جات لها من تاني. لا يا بنت بالله تلاقيها بتتكلم. بنت يا حبيبي، اتكلم يا بنت، اتكلم يا بنت ابوي. لساك فاكر انها بنت ابوك؟ مش كنت عاوز تحفر لها قبر وتدفنها فيه؟ حفرته. احفر يا مجاهد، حفرت يوم، ادفنها يا مجاهد، حفرت يوم ما فتحت لها باب ربيع بيدي. ادفنها يا مجاهد. انا اللي قتلتك يا حبيبي، يا حبيبي انا اللي قتلتك يا بنت ابوي. ادفن دناي، قتلتك بقسوتي وعندي يا دناي. بس كان من خوفي عليك. يمين بالله يما، لا انا خفت، عمري ما خفت عليك، انا خفت من الناس. كلام الخلق، عيون الخلق هتفضحنا وسط الخلق. انت ابوك ماتت يا مجاهد. يا حبيبي سامحيني يا بنت ابوي. حبيبة بالله يا حبيبي، والنبي يما بالله تسامحني يا حبيبتي. يا دناي والنبي تكلمي مرة واحدة. يا رب يا رب قول لها تسامحني يا رب.
سامحتك يا مجاهد. قولي لي سامحتك يا ابن ابوي. حبيبي